شو بفضل جوزك عليكي؟ على صاحبته القديمة. هيدا اعتراف خطير. حسابه بالبيت. شو حسابه بالبيت؟ هلا في control. شو بتقول مرتك عنك؟ بحمى كثير بسرعة. أكيد أكيد بيحمى بسرعة. وأنت ما بتحبي؟ لا. مثلا بلش هيك وبرجع ما في. والله الشباب مش هينين الليلة. ها. يا مجوزين، الأحد بعد الأخبار على الجديد.